بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في فيديو جديد من سلسلة إثبات تحريف الكتاب المقدس. وما زلنا بنتكلم عن اقتباسات من مراجع مسيحية معاصرة بتثبت تحريف الكتاب المقدس. في البداية، لو أنت مهتم بمواضيع الحوار الإسلامي المسيحي وبالنقد الكتابي تحديدا، يبقى أنت لازم تشترك في هذه القناة. اضغط على زر الاشتراك الأحمر واضغط على علامة الجرس علشان تجيلك كل الإشعارات بكل الحلقات الجديدة. النهاردة هنتكلم عن موضوع الأخطاء أثناء عملية النسخ. واحنا قلنا ان بما ان الكتاب المقدس بيطبق عليه علم النقد النصي، يبقى احنا هنستفيد 5 حاجات. اول حاجة ان النسخة الاصلية مفقودة. تاني حاجة ان المخطوطات اللي ما بين ايدينا مليانة اختلافات. طب هي الاختلافات دي جت منين؟ من الاخطاء اثناء عملية النسخ. طب الاخطاء اثناء عملية النسخ دي معناها ايه؟ معناها ان النص وهو بيتنقل ما اتنقلش زي ما هو، اتغير. طب التغير ده نتيجة ايه؟ يا اما اخطاء عفوية غير مقصودة، يا اما تحريفات متعمدة مقصودة. يبقى 5 حاجات بنستفيدهم من اننا نعرف ان الكتاب المقدس بيطبق عليه علم النقد النصي. النهاردة وفي الحلقات القادمة هنبدأ نقرأ مجموعة من الاقتباسات علماء في مراجع معاصرة بيعترفوا ان الكتاب المقدس كان بيحصل له اخطاء اثناء عملية النسخ. واخطاء اثناء عملية النسخ يعني وهم بينقلوا الكتاب النص ما كانش بيتنقل صح. ايه بقى الاسباب اللي كانت بتؤدي الى ان النص ما يتنقلش صح؟ الاخطاء العفوية غير المقصودة، والاهم منها التحريف المتعمد المقصود. الاقتباس اللي احنا هنقراه دلوقتي اقتباس طويل، لكنه اقتباس مهم جدا جدا وفيه تفاصيل هامة جدا، وقد نكتفي به فقط في هذا الفيديو. هنقرا من كتاب تاريخ الكتاب المقدس لستيفن ميلر وروبرت هوبر، طبعة دار الثقافة، الصفحة رقم 221. بيقول: للأسف لا يوجد للعهد الجديد ما يقابل النسخة الماسورية، بل في الواقع هناك أكثر من 5300 مخطوطة للعهد الجديد، وترى بعض التقديرات أن فيها اختلافات أكثر مما في كل العهد الجديد من كلمات. أنت مستوعب؟ ده المرجع اللي بالعربي الوحيد اللي وجدت فيه هذا التعبير. هذا التعبير ان الاختلافات ما بين المخطوطات اكثر من عدد كل كلمات العهد الجديد، ده موجود في مراجع اجنبية. لكن ان القارئ العربي يقراه في كتاب بالعربي، ده امر مذهل. وترى بعض التقديرات ان فيها اختلافات، اللي هم ال 5300 مخطوطة. لما تيجي تقارن ما بين 5300 مخطوطة، ترى بعض التقديرات ان فيها اختلافات اكثر مما في كل العهد الجديد من كلمات. طب اختلافات دي جت منين؟ اول حاجة هو بيقول للأسف لا يوجد للعهد الجديد ما يقابل النسخة الماسورية. ايه النسخة الماسورية دي؟ النسخة الماسورية ده نص تقليدي للعهد القديم العبري. المفروض ان العهد القديم العبري مليان مشاكل زي ما العهد الجديد اليوناني مليان مشاكل. والحق ان العهد القديم مشاكله اصعب بكتير. لكن اليهود طبعا يهود يعني، فعملوا ايه اليهود؟ اليهود في مرحلة من المراحل بعد رفع المسيح إلى السماء وبدأوا يشتغلوا في الموضوع ده يمكن من القرن الرابع الميلادي، وفي ناس بتقول من أول القرن الثاني الميلادي، بيحاولوا يشتغلوا على هذا الموضوع. يشتغلوا على إيه؟ إن هم يمحوا آثار كل المخطوطات القديمة للعهد القديم اللي ما بينها اختلافات، ويتفقوا على نص واحد فقط للعهد القديم، ويضعوا قواعد صارمة جدا في نسخه علشان خاطر ايه اللي يحصل؟ ان ما يبقاش فيه اختلافات ما بين المخطوطات. فخرجوا بما يسمى به النص الماسوري او النسخة الماسورية.
النسخة الماسورية دي فيما بعد هنقرأ اقتباسات بتقول ان اليهود حرقوا كل القديم اللي مليان اختلافات، واتفقوا على هذا النص ان هو يكون نص الكتاب المقدس، نص العهد القديم العبري، وبدأوا يعملوا منه نسخ بمنتهى الدقة وبمنتهى الحذر، يكاد لا يحتوي على اي اختلافات ما بين مخطوطات النص الماسوري. طب احنا عرفنا منين اختصارا، رغم ان ده مش موضوع الفيديو، لكن احنا عرفنا منين ان النص الماسوري ده مش هو بالفعل اقدم واصح وافضل شكل لنص العهد القديم؟ لان احنا عندنا مصادر تانية. عندنا النص الماسوري، وعندنا معاه النص السامري، وعندنا معاه نص الترجمة السبعينية، وعندنا معاه التلمود والترجوم، وعندنا معاه مخطوطات قمران البحر الميت اللي هي أقدم مخطوطات عبرية للعهد القديم. فبالتالي عندنا مجموعة كبيرة من المخطوطات. النص الماسوري ده أحدث مخطوطاتها بترجع للقرن الثامن والتاسع والعاشر والحداشر، وإن أقدم نسخة عبرية كاملة للعهد القديم هي من مخطوطات النص الماسوري، بترجع لبداية القرن الحداشر الميلادي، يعني أكتر من 2000 سنة فرق ما بينها وما بين أسفار موسى الخمس. فبالتالي احنا عارفين ان دي نصبايا اليهود عملوها، لكن على الأقل ده ريحهم ان هم اتفقوا على نص بغض النظر عن مصداقيته، لكن اتفقوا على نص ووحدوه، وبقى هو ده النص الرسمي المقياسي التقليدي، ومفيش اختلافات ما بين مخطوطات النص الماسوري. هو بيقول بالنسبة للعهد الجديد النصارى ما كانوش بنفس نصاحة اليهود، فاحنا عندنا 5300 مخطوطة. لما نيجي نقارن ما بين هذه المخطوطات ترى بعض التقديرات أن فيها اختلافات أكثر مما في كل العهد الجديد من كلمات. أعمل كوبي وبيست لنص العهد الجديد في الوورد، شيل منه أي أرقام، شيل منه أي علامات ترقيم، وبعدين شوف عدد كلمات العهد الجديد قد إيه، وتخيل إن الاختلافات ما بين المخطوطات أكبر من عدد كلمات العهد الجديد. هنا بيقول ومع أن البعض يقول إن 95% من هذه الاختلافات لا تغير المعنى الحقيقي للنص. وخلي بالك دي مسألة تقديرية. يعني إيه مسألة تقديرية أو مسألة ذوقية؟ إن أنت تقدر هو التحريف ده مهم ولا مش مهم، هو التحريف ده مؤثر ولا مش مؤثر، هو التحريف ده بيغير معنى النص ولا ما بيغيروش، هو التحريف ده مهم ولا مش مهم. وبعدين في نقطة هنتكلم عنها بالتفصيل فيما بعد، ان حتى لو ان التحريفات المهمة جدا جدا والمؤثرة مجرد 5% من هذا الرقم الضخم، احسب كده 5% من عدد كلمات العهد الجديد، والرقم ده تحريفات مهمة ومؤثرة وتغير في معنى النص. مشكلة كبيرة جدا، هنتكلم عن ده بالتفصيل أكتر فيما بعد. هنا بيقول ومع أن البعض بيقولوا أن 95% من هذه الاختلافات لا تغير المعنى الحقيقي للنص، رغم أن 5% من عدد هو أكبر من عدد كلمات العهد الجديد، عدد ضخم وكبير ومخيف. هنا بيقول فقد توجب على العلماء أن يغربلوا هذه المخطوطات ليحددوا أكثرها احتمالا في أن يكون دقيقا، ويقارنون بين هذه النسخ للوصول إلى ما يتوقعون أن يكون القراءة الأصلية، اللي هو النقد النصي اللي احنا اتكلمنا عنه قبل كده. احنا عندنا عدد اختلافات ما بين المخطوطات أكتر من عدد كلمات العهد الجديد. المفروض بقى نغربل المخطوطات علشان نطلع منها أفضل وأصح وأقدم شكل للنص ما بين كل هذه القراءات الكثيرة الناتجة عن خطأ أثناء عملية النسخ. هنا بيقول وعلى توالي السنين وضع نقاد النصوص قواعد لمساعدتهم على تحديد صحة النصوص في كلا العهدين القديم والجديد،
رغم أن هذه القواعد لا تؤدي على الدوام إلى أفضل القراءات، ويجب الحذر الشديد في تطبيق هذه القواعد. العلماء بيقولوا أن النقد النصي فن أكتر منه ساينس، يعني ما هواش حاجة شبه الكيمياء، وما هواش حاجة شبه الرياضيات، وما هواش حاجة شبه الفيزياء. هو كأن في قواعد وأصول، وبعدين انت ذوقيا وفنيا وبحسب تقديرك وبحسب خبرتك وبحسب فهمك واطلاعك بتقرر ايه هو الشكل الأقدم والأفضل والأصح اتباعا لهذه القواعد. لكن هذه القواعد مش قوانين بمعنى انها لازم تطبق في كل نص، لكن هي زي قواعد إرشادية بتحطها في بالك وانت بتدرس علشان تختار افضل واقدم واصح شكل للنص. هو هنا هيبتدي يشرح بعض القواعد. انا مش هشرح هذه القواعد لان هي هتحتاج تفصيل، وممكن نخصص لده فيديوهات قادمة فيما بعد، لكن المهم نقرأ ما بين السطور هي القواعد دي بتكشف لنا ايه اللي حصل في النص، لان ده اهم شيء في هذا الاقتباس، بجانب الاعلان ان عدد الاختلافات ما بين المخطوطات اكتر من عدد كلمات العهد الجديد. بيقول: واحدى هذه القواعد هي ان القراءة الاقصر هي الاكثر احتمالا ان تكون الاصل. يعني لو انا عندي شكلين للنص، شكل قصير وشكل طويل اكثر استفاضة، غالبا الشكل القصير هو الصح. ليه بقى؟ بيقول: فالكتاب كثيرا ما أضافوا مادة لجعل النص أكثر فهما عند قراءتهم، ولكنهم نادرا ما حذفوا أي شيء، لأنهم اعتبروا الأسفار المقدسة هي كلمة الله المقدسة، وكلمة الله المقدسة دي نزودها ما ننقصش منها. ده المنطق. المهم ان ده بيكشف عن نوع من انواع التحريف المتعمد المقصود. ايه التحريف المتعمد المقصود اللي كان بيحصل ده؟ ان النساخ لما كانوا بيلاقوا نص قصير كانوا بيسعوا ان هم يضيفوا مادة على النص لجعل النص اكثر فهما عند قراءتهم، لكنهم ما كانوش بيحذفوا، لان كلام ربنا نزوده ما ننقصش منه. وبعدين بيقول: وقاعدة اخرى هي انه كلما كانت القراءة عسيرة الفهم فالمحتمل ان تكون هي الاصلية. يعني لو عندنا شكلين للنص، في شكل منهم النص مع هذا الشكل بقى صعب، بقى مش مفهوم اكتر، تبتدي تسأل هو ليه قال النص بالشكل ده؟ ممكن النص بالشكل ده يكون فيه مشكلة او يكون صعب. فهو بيقول ان القراءة الصعبة، القراءة عسيرة الفهم، المحتمل اكتر ان هي دي القراءة الاصلية. ليه بقى؟ حيث ان الكتبة كثيرا ما يبسطون النصوص ليجعلوها واضحة لقرائهم، ولكن لم يكن من المحتمل أن يشوهوا القراءة. فهو بيقول إن لما النص كان بيبقى صعب، النساخ عن عمد كانوا بيحرفوها وبيخلوها أسهل، لكن العكس ما كانش بيحصل، إن النص يكون سهل فيصعبوه على الناس. طبعا احنا هنا بنتكلم عن تحريف متعمد مقصود، بغض النظر عن النية وبغض النظر عن السبب، لكن ده اعتراف ان النساخ عن عمد لما يلاقوا النص قصير كانوا بيزودوا عليه علشان يبقى مفهوم اكتر، لما كانوا بيلاقوا النص صعب كانوا بيسهلوا النص علشان يبقى مفهوم اكتر. كما يبحث نقاد النصوص على بدائل للكلمات التي تبدو متشابهة في النطق أو تبدو هكذا لإزالة الأخطاء غير المتعمدة من الكتاب. يبقى في عندنا الجزء الأول اللي كان بيتكلم عنه واللي كان بيتكلم عن قواعد نقدية بخصوصها، ده تحريف متعمد مقصود. وبعدين قال لك إن النقاد بيبحثوا عن كلمات ممكن تبقى متشابهة في النطق. ليه؟ لأن ممكن الناسخ وهو بينقل بيقرأ الكلمة فأراها في دماغه، بدل ما يقرأ الكلمة مظبوط قلبها بكلمة تانية شبهها وراح نسخها. أو لو كان
بيتم إملاؤه، فخطأ في السمع أدى إلى تدوين كلمة مشابهة في النطق ولم يدون الكلمة الصحيحة. فدي كلها إيه؟ أخطاء عفوية غير مقصودة، مش مهم. ودي غالبا بتبقى سهلة إن أنت تكتشفها، لكن الصعب هو إن النص يكون محبوك قصادك، والنص يكون مفهوم قصادك وواضح قصادك، لكن ده نتيجة إيه؟ إن الناسخ هو اللي صلح النص او شرحوا او غيروا من انه صعب وعسير الفهم الى انه سهل. هنا بيقول: وبالاضافة الى ذلك انهم يبحثون عن المقاطع التي يمكن ان يكون الكاتب قد سهى عنها بان تخطى سطرا او انتقل من استخدام معين للكلمة الى استخدام متأخر لنفس الكلمة، وهكذا عن غير قصد حذف كلمات في الوسط. يعني ايه؟ اللي هم العلماء بيسموه البدايات المتشابهة أو النهايات المتشابهة. إن نص مثلا بيقول ويل لكم أيها الكتبة والفريسون المراؤون لأنكم كذا كذا كذا، وبعدين النص اللي بعديه ويل لكم أيها الكتبة والفريسون المراؤون لأنكم كذا كذا كذا. فالناسخ لما جه ينقل السطر الأول ويل لكم أيها الكتبة والفريسون المراؤون، نقل الجملة دي، وبدل ما لما عينيه ترجع مرة تانية للمخطوطة علشان يكمل من نفس السطر، ده وقع على نهاية بداية السطر التاني. نهاية بداية السطر التاني، يعني عندنا بداية السطر الأول ويل لكم أيها الكتبة والفريسون المراؤون، والسطر التاني ويل لكم أيها الكتبة والفريسون المراؤون، أولها ويل وآخرهم مراؤون. فهو جاي ينسخ نهاية بداية السطر الأول، بدل ما يكمل من عندها وقع على نهاية بداية السطر الثاني. طبعا ده خطأ عفوي غير مقصود، لكنه خطير. ليه؟ لأنه بيؤدي إلى حذف كلمات وبيترك جملة مفهومة، وهي دي المشكلة. الأخطاء أثناء عملية النسخ اللي بتكون صعبة في تحديد هو ده الأصل ولا ده التحريف، إن شكل النص متماسك ومفهوم وواضح، حتى لو مقصود أو عفوي مش مهم. هنا بيقول: ومع أن المشكلات في النصوص في العهد القديم ما زالت في حاجة إلى حلول، فإن الثقة في النصوص الماسورية جعلت عمل العلماء أيسر، والعدد الرهيب من القراءات المختلفة في مخطوطات العهد الجديد ستجعل نقاد العهد الجديد يواجهون عملا شاقا على مدى سنين عديدة آتية. يبقى الاقتباس ده استفدنا منه ايه؟ ان عدد الاختلافات ما بين المخطوطات اكتر من عدد كلمات العهد الجديد. العدد الرهيب من القراءات المختلفة في مخطوطات العهد الجديد ستجعل عمل نقاد العهد الجديد عملا شاقا، وان الاختلافات دي كلها نتاج الاخطاء التي حدثت اثناء عملية النسخ. والاخطاء دي يا اما مقصودة متعمدة عن قصد او عفوية غير مقصودة، لكن النتيجة ان عدد الاختلافات ما بين المخطوطات عدد رهيب كبير ضخم اكبر من عدد كلمات العهد الجديد. انا هكتفي بهذا القدر في هذا الفيديو. لو كان الفيديو عجبكم لايك وشير وسبسكرايب، لو الفيديو ما عجبكش اعملوا ديسلايك، مفيش مشكلة. الى ان نلتقي في فيديو اخر قريبا جدا باذن الله عز وجل. لا تنسوني من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.